أعزائي المشاهدين، السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم إلى حلقة جديدة من برنامج صحتك بالدنيا. تحدثنا في حلقة سابقة عن اضطرابات النوم وأهمية النوم، حيث أنه راحة للروح والجسد وللبيت وأهل البيت. واليوم أيضا سنتحدث عن اضطرابات النوم، ولكن سنخصص الحديث عن الشخير وما يتبعه من مشاكل صحية على المريض الذي يعاني الشخير، وأيضا ما يسببه على الأسرة بالبيت من مشاكل صحية ونفسية واجتماعية. نسمع أحيانا عن مشاكل طلاق بسبب الشخير، والغريب بالأمر أن من يعانيه لا يعترف ويغضب ويتهم غيره بذلك. فما هو الشخير وما هي مسبباته، وهل من علاج ووقاية، وما هي أبعاده الاجتماعية؟ يعني هل الشخير عيب؟ للحديث حول هذا الموضوع يسرنا أن يكون معنا استشاري أمراض الأنف والأذن والحنجرة، وهو كمان رئيس مركز زراعة القوقعة والجراحات الخاصة، أستاذ مشارك في كلية الطب في جامعة العلوم والتكنولوجيا مستشفى الملك المؤسس، الدكتور فراس قسيم الزعبي. ابقوا معنا سنعود. أعزائي، أهلا بكم مرة أخرى. نرحب بضيف الحلقة الدكتور فراس الزعبي. حضرتك يعني الله يعطيك العافية، بالمقدمة مسؤول عن أكثر من جزء، ولكن احنا اليوم بهمنا الجزئية المهمة بتخصص الأنف والأذن والحنجرة، وهو الشخير. حاولت أبحث عن اسم، يعني أنا شعرته اسم شعبي الشخير، ولكن يبدو أنه بالدول العربية يسمى شخير. يعني مثلا بلبنان بيسموه بشنخر، احنا بنقول بشوخر، ولكن هو. فلو سمحت عرفنا بهذا الموضوع اليوم، وأرجو أن تكون رسالتنا واضحة إن شاء الله، لأنه يعني مشاكل كبيرة مزبوط. نفسية واجتماعية. هو الشخير يعني من لغة، يعني لغة عربية فصحى، من شخر يشخر، فيعني والشخير يطلق على يعني الصوت اللي بينتج عن النائم نتيجة انسداد جزئي في الأنف أو المجاري التنفسية العليا. فهو من يعني في بعض الأحيان ممكن يطلق على الصوت النائم غطيط، بس هذا الغطيط صوت طبيعي، يعني صوت نتيجة التنفس الطبيعي. أما الشخير هو صوت نتيجة مشكلة، هو الصوت العالي المزعج، الصوت العالي المزعج. نعم. طيب أحيانا في ناس بالنهار بتسمعك شخيرة لما بتغضب أو لما بده شغلة، يعني فعلا في ناس قادرة تطلع هذا الصوت بالنهار وهي صاحية أو نتيجة عنف أو ردة فعل. طبعا هو يعني أي الانسداد بيظهر أكثر عند الواحد لما يزعل، بصير تنفسه بصورة أكبر، وبيحتاج إلى هواء بطريقة أكبر. فأي انسداد حتى لو كان خفيف ممكن يطلع صوت عالي خلال الشدة أو خلال أوقات الزعل والغضب. يعني المشاكل الناتجة عن ذلك اللي هي نتيجة الانسداد ممكن يكون علوي أو متوسط أو سفلي. فالعلوي اللي هو بيكون بالأنف، أي مشاكل بالأنف ممكن تعمل مشاكل انسداد في وتعمل مشاكل شخير. طبعا الجزء الثاني اللي هو سقف الحلق، إذا كانت اللهة طويلة أو كان في رخاوة بسقف الحلق بتعمل كمان مشاكل بتعمل مشاكل شخير. والجزء الثالث اللي هو اللسان إذا كان في رخاوة خصوصا عند الأوزان عالية بيعمل شخير وبيعمل انسداد خلال النوم. فمشكلة الشخير مشكلة كثير عامة. ورح نحكي عن الأعمار، رح نحكي عن النساء مقارنة. دكتور، لما حكينا عن اللهاه، أرجو توضيح اللهاه، لأنه يعني خلينا نوضحها بشكل، وشو وظيفتها، لأنه سمعت بطريقة. اللهاه اللي بتكون بالمنتصف في سقف الحلق الرخو. في سقف الحلق نوعين، اللي هي النوع العظمي والنوع الرخو. فهي بتكون جاية بالمنتصف. أهميتها أنها بتغلق يعني الحلق الأنفي عند تناول الطعام.
فخلال تناول الطعام تلقائيا بشكل اوتوماتيكي سقف الحلق بيطلع لفوق، بسكر مجرى التنفس بحيث انه الاكل ما يطلع بالانف. يعني هو يؤدي الى انسداد. هو يعني اللهاء اهميتها انها بتغلق مجرى التنفس العلوي الانف خلال الاكل، فإلها وظيفة ضرورية جدا. طب زمان دكتور كانوا يسموه مطنطف الولد. مظبوط. وضح لنا لو سمحت كلمة مطنطف واللهاء لما كانوا يقصوا منها جزء ويحطوها لهون، هل هذا إجراء كان صحيح ولا كان ممكن يؤذي بحياة الطفل؟ لا، هذا عند الأطفال كانوا عند نتيجة التهاب اللوز والحجم الكبير كانوا مرات يمسدوهن أو يضغطوا عليهن أو يحاولوا إنه اللهاء نتيجة الضغط اللي كثير عليها ممكن تدلى وتسكر جزئيا أو تطول. فممكن تعمل يعني هي نفسها ممكن كمان تعمل انسداد أو حتى ممكن تنزل لتحت عند الحنجرة وتعمل شوية صعوبات بالتنفس. فكل هاي الأشياء ممكن تعملها. فكان العلاجات القديمة مع أنه في بعضها كويس لكن في كثير مرات بتعمل مشاكل. في أطفال صار عندهم نسيف وراحوا من وراء إنه يعني هو قصة أكيد. يعني هل من إجراء ممكن يقص اللهاء؟ في إجراء عمليات. نعم، في ممكن تصغير. يعني كانت بدايات طبعا احنا بدنا نحكي عن مشاكل الشخير ومشاكل والإجراءات والعمليات تبعت الشخير. نعم. في عدة شغلات منها البسيط ومنها المتقدم، لكن راح يعني بداية لازم نعرف سبب الشخير عشان نقدر نحدد وين سبب الشخير عشان نقدر نعالجه. طيب. يعني هلا احنا لو اخذنا العمر عند الشباب ممكن يصير عندهم شخير؟ ممكن يصير الشخير ممكن يصير على اي عمر. يعني على الاطفال ممكن يصير. هو كل ما زاد العمر كل ما زاد. خلينا نصنف الاطفال شو ممكن يكون السبب وشو الاهل مطلوب منهم يعمل، لمين يلجأوا وشو يساووا؟ الشخير كيف الرقابة؟ الشخير عند الأطفال يعني مشكلة كثير مهمة، لأنه ممكن تكون مشكلة بسيطة اللي هي عبارة عن انسداد خفيف وصوت عالي. هو بيكون عادة نتيجة الناميات الأنفية اللي بتكون خلف الأنف. اللحميات وحجم اللوز بيكون كبير، فهي هذا بيأثر على التنفس خلال الليل. فدائما الطفل بيكون فاتح ثمه وبكون ما باخذش نفس بكافي عن طريق الأنف. فحلها بسيط، اللي حلها إزالة الناميات الأنفية اللحميات واللوز، وبتكون العلاج 100% شافي وسهل يعني بشكل مباشر ومن غير أي مشاكل. كل ما زادت العمر بتزيد المشاكل، عاد بتصير حلها أصعب. وكل ما صارت يعني نسبة عند البالغين نسبة الشخير بتتراوح بين 25% إلى 40%. عند الرجال أكبر بكثير من النساء، يعني عند الرجال بتكون 40% أكثر، وعند النساء 25%. طيب. إذا زدنا بالعمر. هلا خلينا بالأطفال. الأطفال إذا شلنا اللحميات انتهت المشكلة؟ عادة شو لازم يعملوا الأهل لحتى ما يهملوا؟ إذا بقول لك والله بشاخر بس يعني خفيف، أو إنه يعني بس بنام كويس، يعني شو نلفت رسالتنا من عند الأطفال اللي أهلهم بيطنشوا الشخير أو مش هامهم إنه بشخر بس ما بشكيش أو بنام كويس. حرارة ما عنده شيء. المشكلة الشخير في يعني إذا الصوت بس الصوت العالي هي المشكلة. هاي مش مشكلة الصوت العالي. يعني كلنا ممكن يصير في عندنا فترة من فترات بس شخير. مش يومي ومش وقت طويل. لكن المشكلة إنه يكون انسداد، يعني بيكون بشخر بعدين فجأة بتوقف نفسه. أيوة، هون المشكلة. هون المشكلة إنه بتوقف نفسه لفترة وبعدين برد يتنفس بشكل يعني بشكل بجفل، يعني شهقة يعني بصير. فهي بتدل إنه في عندنا انسداد وفي عندنا نقصان بالأكسجين خلال النوم. وهذا النقصان بالاكسجين بيعمل مشاكل ثانيه، ممكن يعني يعمل انسداد، ولكن كمان نقص اكسجين، نقص ترويه. وهذا نقص الاكسجين يعني بياثر على الطفل. الصبح بكون تعبان وعلى نموه وعلى اكله، بصير عنده مرات يعني فرط نشاط زايد نتيجه انه ما بيرتاحش خلال النوم، وبكون في عنده يعني مشاكل، يعني ما باخذش كفايته. الامهات شو يعملوا بهيك حاله لما يشوفوا انه مثلا الطفل بيطلع صوت بيشخر ومن ثم يتوقف نفسه وبعدين بيرجع بطريقة كأنه شهقة؟ هو يعني هو أول شيء يعني الرسالة إنه بدايته ما بتخوفش، لأنه مش راح
ينسد الانسداد، مش راح يكون كامل، مش راح بس يأثر على الحياة. فهذا أول رسالة. نعم. لكن هذا بعطيك إنه دليل إنه لازم تعمل إشي. هذا مش بسيط، يعني راجع الطبيب. لازم يراجع الطبيب عشان وإحنا إذا بيراجعنا طبيب مريض بالشكل هذا لازم يعني في إجراءات، يعني هذول بيكون لهم الأولوية إنه ينعمل لهم العملية، لأنه هذا بيأثر على التنفس. يعني هيك الأمور، يعني يلجأ لطبيب الأنف والأذن والحنجرة. طيب إذا بس يكبر شوي الشباب، شو الأشياء اللي ممكن تخوفنا عند الشباب من ناحية شخير، من ناحية كمان نقص ترويض أكسجين، نقص؟ احنا في عندنا فيديوهات. نعرض الفيديو رقم 1 لو سمحت. أخ عبد الكريم لو سمحت هلا بيعرض لنا إياه، بس يعني شو ممكن نحكي عن هذا؟ هذا أول شيء، هذا بدل على إنه يعني الشخير وانسداد النفس خلال النوم بيعمل عدة مشاكل. المشكلة أيوة أمامنا دكتور فراس. فهذا يعني التنفس الطبيعي انه الهواء يدخل عادة عن طريق الأنف ويدخل جزء بسيط عن طريق الفم. إذا بصير في أي مشاكل انسداد نتيجة أنه اللسان راجع لورا أو سقف الحلق راجع لورا، أو في بعض المشاكل الثانية انسداد بالأنف، فالمريض على طول يعني بظل نومه قلق، ما برتاح، ما بيصل إلى درجة النوم أو الغطيط العميق. فدائما بيضلوا يعني نومه مش مرتاح، فبصحى يعني مش مرتاح طول الليل او طول النهار، بكون ميال الى النوم، ميال الى عدم التركيز، كسلان، ذبلان، بيقدرش يعمل اشياء، بيأثر على الذاكره، ممكن يأثر على يعني يرفع ضغط الدم، ممكن يعمل مشاكل ثانيه. كل هاي ممكن يعني الشخير ممكن يؤدي الى امراض مثلا سكري، ضغط. الشخير البسيط لا، لكن الشخير مع انسداد في النفس، لانه الشخير ممكن الشخير ما يكونش بسيط، يعني ممكن مع الاغلب بيجي بدايته بيكون بسيط، لكن مع يعني امتداد الوقت بصير في مشاكل ثانيه، وبيعمل انسداد، بيعمل نقصان اكسجين، بيعمل المشاكل اللي ممكن يعمل جلطات، ممكن يعمل جلطات دماغيه، ممكن جلطات قلبيه، ممكن يعمل ارتفاع في ضغط الدم، ممكن يعمل سكري من النوع الثاني. فكل هاي الاشياء ممكن نتيجه عدم، طبعا بيأثر على اللي عندهم بيشتغلوا سواقين التريلات ولا سواقين الشاحنات، الطرق الخارجيه، بيكون خطر كثير على اللي عندهم انسداد في النوم، لانه ممكن خلال هم سواقتهم يناموا ويعملوا لهم، يكونش نايم كويس، او بيعمل لهم كوارث، يعني ممكن تعمل كوارث. طيب هلا يعني الشباب نفس الشيء مثل الأطفال ممكن يصير عندهم نفس المشاكل، خصوصا يعني في بعض الأشياء اللي بتزيد من الشخير، اللي هو التدخين ممكن يزيد الشخير، زيادة في الوزن بتعمل شخير، بعض المهدئات، الحبوب المنومة ملين العضلات كمان بتعمل شخير. انسداد الأنف نتيجة الرشحة، كثير من الناس التهابات اللوز والتهابات الرشح الأنفية وانحراف الحاجز الأنفي، كله هذا بتعمل شخير لأنه بصير في انسداد. هذا يعتبر شخير مؤقت، يعني بعد شفاء الحالة، بعد التهاب اللوز، بعد ما يروح الانفلونزا بيرجع الأمور طبيعية. بالضبط. طيب نسبة متى شو العمر اللي يعني بحاجة، هل في فحوصات وقائية قبل ما ندخل؟ يعني بيراجعك حدا خايفة شوخر أصير شوخر، خاصة بعد هاي الحلقة ممكن يصيروا يلجأوك ما بيخافوش يشوخروا، هم عادة بيجوا، مش هم اللي بيشكوا عادة زوجاتهم أو أزواجهم اللي بيجوا إنه مش قادرين ننام، يعني في شخير كثير ومش قادرين ننام. عادة ينفي الطرف المسبب إنه يكون في عنده شخير، لأنه ما بسمع صوته. طب شو السبب؟ ليش يعني أنا بالمقدمة نفس الشيء حكيت، نفس الفكرة اللي عندك، إنه يا أخي أنا بشوغر ولا يمكن، أنا بنام نوم غزلان، بعدين بيلجأوا إنه بيسجلوا لهم الصوت حتى لما بيسجل صوت بيعترفش. نعم. طب متى بيعترف؟ لما يزيد نسبة، يعني الصوت الشخير ممكن يوصل لدرجات عالية، ممكن يوصل إنه أنا حكيت إنه الأسرة ممكن تنزعج، ممكن الجيران ينزعجوا، على هيك جدران بين بعض. والأكثر اللي بصحي اللي هو لما يكون في شهقة أو بتوقف النفس على طول، بصحى نتيجة إنه بصحى مذعور. يعني مثلا الواحد لما يكون نايم وجيت سكرت له أنفه، ما بصحى على طول، يعني بصحى من الذعران. فهي هاي اللي مرات بتصير.
تعرف الاستاذ عبد الكريم المخرج بيقول لي كنا قاعدين قاعده جارهم نايم كانك بسهره يعني بغني لك قد ما في شخير عالي فعلا يعني هذا اذى. طيب من يشخر اكثر؟ نعيدها، الرجال ولا النساء؟ الرجال اكثر. شخير الرجال اكثر من النساء بسبب تركيب، يعني بسبب رخاوة العضلات وبسبب الحجم التركيبي التشريحي للفم والحنجرة والحلق عند الرجال. لكن هذا كله مع العمر بتزيد نسبة النساء أكثر من الرجال، بتساوي بعد 60، فممكن يصير في مساواة بعد عمر 60. يعني احنا قلنا كمان مرة التدخين، يعني ما في حلقة إلا بنذكر التدخين ومساوئه ومضاره، وهو السبب الرئيسي للشخير. مضبوط. التدخين كثير لأنه بيعمل التهاب مزمن في الأغشية المخاطية للأنف وللحلق، فبيعمل رخاوة. طيب هلا أحيانا ممكن واحد يقول لك عدل نومتك وانت نايم، على أساس أنه ممكن تكون نايم على أي وضعية ممكن تكون مزعجة أكثر مسببة للشخير. هل من الوضعية اللي النوم على الظهر هي اللي أكثر شيء بتعمل شخير؟ النوم على الأطراف، على الجانب الأيمن أو الجانب الأيسر أقل بكثير من الشخير. لأنه أحيانا بتذكر أنه بقول لك بنكش الواحد اللي بحده، بنكش عشان يغير نومته. وفي كان بعض العلاجات انه تحط طابه تحت الهاي عشان ما ينامش الواحد على ظهره، يضل دائما يضل على جنبه. يعني في بعض الناس بيحطوها عشان يرتاحوا، يحطوا حجر معناته مش طابه بجوز تكون طريه، يعني عشان ما يرتاحوش بالنوم، عشان يضلهم يتقلبوا والطرف الثاني يقدر ينام. احنا يعني مبدئيا احنا بنقول موجود، هاي الظاهره موجوده والها اثار. في كمان فيديو هسه معنا على الهواء كمان، خلينا نشرح. هاي بعض العمليات اللي احنا بنعملها نتيجه هاي اللها اللي حكينا عنها، اللي هاي من العمليات القديمه اللي كنا نعملها لتصغير سقف الحلق، وبنعتمد هذا يعني تضييقه، صح؟ تضييقه وزياده التليف فيه عشان يمسك. فكان بالبدايه ممكن عملها عن طريق الكوي، ثم صار بالكوي البارد، ثم صار بالليزر. فبعده هاي الشغلات، عده طرق. النتيجه النهائيه واحده، اللي هي انك بدك تصغر سقف الحلق وتصغر اللها وتعمل تليف فيه بحيث انه يخفف من الذبذبات اللي بتصير نتيجه التنفس بالليل. وهي يعني عباره عن قص اللها. نعم. وبعدين خياطتها عشان تخفف من النزف بعديها. المشكله بهيك نوعيات عمليات انها مؤلمه، لانه انت بتعملها على سقف الحلق، يعني مجرى الهواء ومجرى الاكل. نعم. فالمرضى بيعانوا بعد هيك عمليات، بس يعني اذا بتعالج جزئيا مشكله الانسداد، خصوصا اذا كان نوع الانسداد التنفس خلال النوم من النوع البسيط. يعني هذه عملية مؤلمة ولكن ضرورية. يعني استعضنا عنها ببعض الأنواع العمليات اللي أخف، اللي هي عبارة عن الفيديو الثالث لو سمحت. العمليات اللي صارت الهدف من العملية إنه تعمل زرعات داخل سقف الحلق. احنا هدفنا إنه نزيد من قساوة سقف الحلق عشان يخف من الحركة ويخف من الانسداد. الفيديو الثالث لو سمحت. فهذا صارت يعني طرق جديدة، انه عبارة عن دكتور. يعني الطرق الجديدة انه هذا سقف الحلق الرخو هو اللي بيعمل ذبذبات خلال التنفس، وممكن يعمل انسداد، حتى يرجع لوراء ويعمل لك الانسداد. فالهواء بصير صعب انه يدخل بطريقة سهلة. نعم. في بعض الحلول الثانية غير القص والكوي واللي يكون نتيجة بتعمل ألم، صار طرق أخف اللي هي عبارة عن إجراء زرعات في سقف الحلق، مثل دعاميات. مثل الشبكات اللي بنحط، مثل الشبكات تقريبا، مثل الشبكات. هي بسموهم دعاميات انه تمسك سقف الحلق بحيث انه ما يصيرش رخو كثير. وهي يبنى عليها يعني من ميزتها انها لا يتم امتصاصها من الجسم، فبصير في تليف حولها. وهذا التليف بمسكها، يعني عشان هيك ما بتكونش صبة حديد يعني تقريبا، يعني لانه بنعتمد على الجسم انه يتفاعل مع هذه الزرعات
بحيث انه هاي لما يعني يصير في تليف يمسك سقف الحلق بشكل قوي ويمنع الانسداد. فهي هيك بتنزرع عن طريق تخدير موضعي. أيوة. عباره عن ابره فيها هاي الماده وبتنزرع وبتمسك سقف الحلق بحيث انه يمنع انسداد السقف. وهذه يعني عمليه تعتبر يوميه ولا بيروح المريض؟ المريض ما بحاجه لدخول، بيجي على المستشفى تخدير موضعي، بنزرع له هاي الاشياء وبيروح. يصير في عنده مشكله انه صعوبه بالبلع اول يوم طبعا نتيجه بس يعني خلال ثاني يوم بصير الامور تماما وما بشعر فيها، يتحمل يوم يومين بس او كل شيء تمام، ما بيعمل له لا الم ولا اي شيء. يعني هذه يعني نسبه معالجه الشخير او انه تحسن كبيره ولا بحاجه لاجراء غيره؟ هي اهم شيء بشغله الشخير انه ندور على السبب. فاذا دورنا على السبب وعرفنا السبب علاجه بيكون اسهل. فاحنا ما بنقدر نعالج الشخير من غير تعاون وثيق مع زملائنا مرضى الامراض النوم، يعني الصدريه وامراض النوم. نعم لانه هاي الفيديو الاخير بس يبدو انه مقلوب هيك ولا مطلوب؟ لا هذا الفيديو ببين على نوع كمان جديد من عمليه أيوة. الانسداد اللي بصير هو نتيجه اللسان بصير برجع لورا. في جهاز جديد يعني بعده احنا يعني بدنا نعرف المشاهدين انه عماله العلم بتطور. فهذا مثل احنا مرينا 3 مراحل تقريبا. مثل البيس ميكر هو الجهاز اللي يزرع للقلب. الجهاز اللي يزرع القلب بعطيه نبضات كهربائيه للسان، لعضلات اللسان، بحيث يعملها انكماش ينقبض. فكل مرحله يعني اذا كانت مشكله انف بحلها المشكلة. سهل. مشكله سقف حلق في لها حلول. مشكله لسان في لها حلول. المشكلة الرئيسية إذا كانت الانسداد نتيجة مشاكل عصبية. طيب دكتور احنا بدنا نريحك، ناخذ فاصل قصير أعزائي، فاصل قصير ونعود، ابقوا معنا. أعزائي أهلا بكم، نرحب بكم مرة أخرى ونتابع الحديث حول الشخير. إن شاء الله تكون الحلقة اليوم فيها نتيجة، إنه يعني على القليل اللي بشخر أو بشوخر يعترف انه يعني مش دكتور. انا بالمقدمه سالت هل الشخير عيب لحتى الواحد بيرفضه او بيعترفش او بيغضب حتى من السؤال؟ هو يعني هي عباره عن يعني دليل نقص او دليل مشكله. فعشان هيك الناس بتحاول انها تتفادى الاعتراف فيه. بس يعني دليل نقص خفي، اي ما عندنا نواقص ظاهره مش مستحيين فيها. يعني مش معقول انه يكون عيب او انه يعني تهمه. هي يعني هي عباره ممكن تكون يعني عرض لشيء اكبر. يعني بيستاهل انه الواحد يدور عليه، يروح يدور على استشاره طبيه. لانه ممكن انه يكون مش بسيط الشخير، ناتج عن امراض خطيره. ما هي الامراض اللي ممكن تكون علاماتها الشخير؟ طبعا الشخير هو أي انسداد، يعني بدايته إذا كان في أورام معينة ممكن تعمل انسداد في مجرى التنفس فبتعمل شخير. فهي بتكون بداية إشعار إنه في مشكلة، فلازم تدور على حل إلها. والمشكلة قد تكون بعدها صغيرة، إذا راجع الطبيب يكتشف. وممكن ما تكونش يعني ممكن تكون مشكلة بسيطة جدا نتيجة مشاكل أنف ولا مشاكل انسداد خفيفة، حساسية أنفية، ممكن حلها بطريقة سهلة. لكن بالجانب الآخر لازم الواحد يعني يأخذ حذره من هذا الموضوع، لأنه كمان بعض المشاكل العصبية ممكن تعمل رخاوة، ممكن تعمل شخير. فبدايتها أي علاج بدايته بكون سهل. يعني شو الأمراض اللي ممكن كمان يكون علامة من علاماتها أو إشارة الشخير؟ بعض المشاكل العصبية مثل يعني رخاوة العضلات، بعض المشاكل نتيجة أنه زيادة في الوزن، فتراكم الترهل، الدهنيات في هذه المناطق بتعطيك مشاكل. بعض مشاكل الجهاز يعني القلب والرئتين، الجهاز الدموي والرئتين، كل هاي الاشياء ممكن تعمل لك مشاكل. خصوصا تحل مشكله الرئتين تروح الشخير، تحل مشكله الضغط اي سبب. اذا شلت السبب بتروح كل مشكله الشخير. طب دكتور هل من السهوله بمكان تشخيص الشخير؟ هل يعتمد على الصوره الليليه
تعالوا جيبوا لي فيديو، جيبوا لي صوت، ولا انه في فحوصات؟ لا والله في فحوصات مبدئيه، فحوصات يعني فحص للدم، فحص في العياده، نتاكد انه ما فيش اي انسداد ظاهر، ما فيش اورام، ما فيش كتل. بعدين اذا عجزنا عن ايجاد السبب بنلجا الى زملائنا اخصائيه النوم والتنفسيه في فحص نوم، غرفه نوم. نعم، في غرفه نوم فحص. فالفحص هذا يقوم باجراء ال يقوم بإجراء يعني فحص النبض، فحص الأكسجين في الدم، فحص مقدار التنفس، الصوت اللي طالع، حركة المريض، كل يعني انه هذا. في تعاون بين، يعني كفريق عمل مع الانف واذن والحنجره، اخصائي الصدريه، وخاصه اضطرابات النوم، لانه احنا عملنا حلقه مع الدكتور نذير عبيدات كانت كثير مهمه، ووضحنا انه ممكن هاي الاسباب تكون بسيطه وتنحل. طبعا هذا احنا بنعتمد كثير على فحص النوم اللي بيعملوه زملائنا، لانه احنا بيحدد لنا شو الخطوه اللي بعديها. طيب اذا كانت هل المريض يشكو؟ يعني واحد بيرجع بيجي بيقول لك والله دكتور راسي بوجعني، بتدور على سبب وجع الراس، بس هل المريض ممكن اللي مش عارف انه عنده شكوى؟ ممكن المريض يصحى من النوم تعبان، ولا يعني منهك، يعني مهما نام ما بيصلش لمرحلة النوم العميق اللي بيوصل لك اللي بعطيه راحة للجسم وبرخي العضلات. فدائما المريض يعني دائما تعبان، بصحى حلقه ناشف نتيجة انه ما بيقدر يتنفس عن طريق الانف، بتنفس عن طريق فمه. ممكن يصحى عدم تركيز، صداع مزمن. طب الشكوى من مين بتكون؟ احنا بالبدايه الشكوى بتكون من الزوجه او من الزوج. نعم. هاي البدايه. مرات الابناء اذا كانوا كمان يعني بيسمعوا الاصوات ممكن كمان يشكوا، فبعدين الشكوى بتصير من المريض نفسه، لان مع يعني المريض بيصحى قلق، مش مبسوط، مش مرتاح، بس هي الشكوى دائما من الاهل. شو اغرب حاله راجعتك سواء كان من الزوجه او من الزوج؟ يعني انه انا بعرف انه في وصلت حالات اضطرابات نفسيه، توتر من الزوج او الزوجه، وصلت لمرحله الطلاق. يعني المشكله انه لما ينكر الزوج انه في عنده مشكله شخير، او انه تكون المشكله من الزوجه، فيعني بتكون الضغط النفسي عليها اكثر من الزوج. طبعا يعني وصارت مشاكل اجتماعية وانفصال، وممكن يوصل إلى مراحل أو انفصال في يعني كل واحد بينام بغرفة عشان تمشي الحياة. بس يعني الأمور يعني لو حلوها ممكن تنحل، يعني في الأغلب إنه ممكن حلها وممكن ترجع الأمور لمجاريها. تصور أنت لما بدك تنام مش عارف تنام، وفي ناس بتسابقوا على غرفة النوم مشان ينام مشان يعني هو يلحق يغفى قبل ما يجي الصوت الهدير. في بعض الحلول انه يعني اللي بيشخر بروح بنام متاخر بعد الطرف الثاني عشان الثانيين يقدروا يناموا. مشكلة. دكتور، السمنة لها دور؟ السمنة لها دور كبير، كل ما زادت كل ما كان الوزن اعلى، كل ما كانت نسبة الشخير اعلى، وكل ما كان نسبة الانسداد في النوم اعلى. احنا يعني من ناحيه الوقايه انه لازم الواحد يحافظ على وزن صحي، يلعب رياضه، ياكل اكل صحي، ينام بشكل يعني منتظم، نوم طبيعي، يبتعد عن التدخين مثل ما حكينا، يبتعد عن بعض المهدئات والمشروبات اللي ممكن تعمل مشاكل بالجهاز العصبي والجهاز العضلي، كله هذا ممكن يعمل مشاكل. طب هل الوراثة لها دور؟ الوراثة لها دور لأنه يعني التركيب التشريحي الأبناء مثل الأبو، فإذا كان في عندهم مشكلة تشريحية راح يكونوا شبيهين بالأبو، وإذا كان في عندهم مشكلة سمنة كمان مشكلة سمنة يعني لها دور، لها عائلية. طيب دكتور، يعني إذا حكينا حضرتك لمحت عن الوقاية، هل من تغذية معينة، هل من أدوية معينة ينصح فيها أو يمنع عنها؟ هل لها علاقة باستخدامات معينة؟ يعني هو لا يحبذ إنه الواحد يأكل وينام مباشرة، لأنه يعني أي وجبة دسمة مع النوم
بتعمل ضغط على المعدة، بتضغط على الحجاب الحاجز، بتعمل ضغط على التنفس، فممكن تعمل انسداد. فلا يحبذ النوم مباشرة بعد أي وجبات دسمة، لازم نعطي فترة راحة عشان يتم الهضم. الأشياء الثانية أنه الاعتماد كثير على الأشياء الصحية مثل الفاكهة والخضار. طبعا هذا بيحسن الصحة بشكل عام، وبيقلل من نسبة السمنة اللي هي كمان سبب رئيسي عشان شغلة الشخير. وكما مثل ما حكينا أنه التدخين، الامتناع عن التدخين، أي مشاكل تنفسية يعالجها الواحد. طيب العلاج غير الجراحي شو فيه؟ العلاج غير الجراحي طبعا إذا كانت المشكلة مشكلة أنف، في بعض اللصقات اللي ممكن يستخدموها مثل الرياضيين، خصوصا إذا كانت الانسداد في الجزء الأمامي من الأنف، فبلزقوها بيفتح مجرى التنفس. إذا كان مشكلة باللسان، في بعض الربطات واللي أو بعض القطع البلاستيكية اللي بيعملوها الأسنان عشان تخلي الفك إلى الأمام عشان اللسان ما يرجع للخلف. طبعا في كمان في المراحل الأكثر باستخدام أجهزة اللي بتعطي تنفس أكسجين قوي، بحيث انه الضغط يظل مرتفع، ما يؤدي. احنا بنعرف انه التنفس بيكون نتيجه شفط الهواء من الخارج، الشهيق شفط الهواء من الخارج، نتيجه انه بصير في هواء، يعني ضغط للهواء يفوت لجوا. إذا طبعا هذا الضغط بيأثر على أي أغشية ولا اللهاء إذا كانت رخوة، اللسان إذا كان رخو كمان بنشفط معه فبسكر. فإذا أعطينا هواء بشكل قوي مثل السيباب، جهاز السيباب اللي بيعطي أكسجين، اللي بيعطي أكسجين خلال النوم على كمامة، هذا بعطي هواء قوي إنه يمنع الانسداد اللي بصير. طب دكتور، كيف الصوت بتكون؟ الصوت بشكل عام، وكيف صوت الشخير كمان بتكون؟ الصوت بتكون نتيجة ذبذبات، أي ذبذبات يعني دخول الهواء، يعني مثلا دخول الهواء بثقب بعطي صوت، لأنه بعطي مجرى، بكون في مجرى وفي انسداد، وفي ضغط معين، وهذا الانسداد بعطيك ذبذبات. هاي الذبذبات هي يعني لازم يكون في مجرى ولازم يكون في انسداد عشان يعطيك الذبذبات اللي بيطلع لك صوت. وهو نفس الشيء الصوت اللي احنا بنحكي فيه. تسمح لنا ناخذ اول اتصال معنا، اتصال من السيد خالد. مساء الخير. مساء الخير دكتور. الله يمسيك بانوار النبي، تفضل. الله يعطيك العافيه انت والدكتور. الله يعافيك، تفضل اخ خالد. والله دكتور، شايف انت الان انت والدكتور راح تناموا بالدار اليوم، ما دام كل يوم متصلين عن النسوان شايفكم. ممكن يعني احنا ما لمحنا بشكل واضح، بس يعني انتم اذكياء. ممكن تعلي صوتك شوي لو سمحت. دكتور معلش بدي اغلبك. حضرتك بتعاني من شخير ولا لا؟ والله انا شخير لا الحمد لله. لا اسال زوجتك. لا يعني ولا لا الحمد لله رب عارف حالي انا، يما والله وكيل. شفت شلون بقول لك عارف حالي؟ هاي عارف حالك كثير. واضح. هيها بسألها، هي قدامي والله. تفضل اخ خالد. الله يسعدك. الله يسعدك دكتور. في انا طبعا ابن بنتي، عارف كيف؟ معاه زي لحميه في انفه. هل هاي اللحميه انها بتساوي شخير؟ كم عمره؟ دكتور عمره 2 سنين. فهم الناس بيقولوا لازم نسوي العمليه هسه، عمره 2 سنين. فالافضل انه نسويها وعمره 2 سنين هسه. في حدا من الاطباء شاف واستشار؟ نعم استشرنا اطباء. ونصحوا بعمليه؟ نعم نصحوا بعمليه والله. طيب. لانه كثير يعني ما بتنفس منه انفه بالمر. تكرم اخ خالد، تسمع الاجابه ان شاء الله. سلامتك. شكرا يا دكتور. تكرم اخ عمر. السلام عليكم. يعطيك العافيه. وعليكم السلام. يا مرحبا اخ عمر، تفضل. يعطيك العافيه دكتور. الله يعافيك ربي. الله يمسيكم بالخير. بس بدي اسال الدكتور اذا سمحت، يعني بالعربي انا بعاني من شخير. بتعاني من الشخير؟ نعم بعاني من شخير. العمر كم؟ ونفس عالي. عمري 37 سنة، بس أنا عندي انحراف وتيرة ولحميات. طب شو عرفك انك بتعاني من شخير؟ يعني زوجتي حكت لي كل يوم تحكي لي شخير عالي. ومصدقها يعني؟ ولا بعد كم سنة مضى لحتى صدقت؟ يعني هو يعني من فترة والله شخير قوي بالليل. طيب انت مش راصد لها يوم بالليل تشعر هي ترد لها بالمثل ولا لا؟ يعني والله دكتور. طيب يعني تكرم اخ عمر، هي فقط للمداعبه، ولكن الواقع الحال انه عندنا مشاكل بالبيت من وراء انه
ما بنعترف، شو المشكلة؟ بتعالج. طيب في انحراف وتيرة غيره؟ نعم بس عندي لحميات أنا وباخذ بخاخ فلوكسين. لحمية. والله أنت مشخص حالك وعارف السبب الشخير، شو حاب تسمع؟ بس أنا حاب أسمع الجواب. إذا في علاج ولا لا؟ طبعا يعني. سكان وين أخ عمر؟ أنا سكان مفرق. طيب معناته وزنك طبيعي ولا في زيادة وزن؟ ما في عندي أي مشاكل الحمد لله، بس أنا بنشف ريقي يعني كل يوم. معناته احنا طيب دكتور بتسمع الإجابة يا أخ عمر، تكرم. نجاوب الأخ خالد. عن خالد. هو بيسأل عن طفل عمره سنتين. حفيده. نعم. حفيده عنده سنتين وعنده شخير، وعرضوا على أطباء وقالوا إنه في لحميات وبحاجة هو هل وقت العملية مناسب هلا ولا لا؟ يعني عملية إزالة اللوز أو اللحميات ليس لها علاقة بعمر محدد، فيعني ممكن إجراءها على عمر سنتين وممكن إجراءها على عمر 80 حسب المشكلة اللي بتعملها. شو مؤدي يعني اللوز مش دائما الحجم. احنا بندور على اذا في حراره، ارتفاع حراره، تكرار او انسداد او اللي احنا او شخير مزعج. أو شخير مزعج ممكن عملها حتى على عمر سنه. تصور يعني ممكن الطفل ما ينمو نمو طبيعي من وراء انه في نقص اكسجين عنده. ممكن يعني ياثر على نموه الطبيعي، ممكن ياثر على شكل الوجه، لانه اللحميات بتاثر على شكل الوجه بحيث انه بصير في شكل مميز، انه الانف بيكون دائما في سيلان، وفي الفك بياثر على نمو معنا 5 دقائق، في معنا اتصالين. اخ عمر ممكن ما ناخذش باقي الاتصالات نجاوبهم. اخ محمد السلام عليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تفضل اخي محمد. بدي اسالك، في عندنا حاله شخير، يعني شخير قوي جدا يعني. جدا. شخير قوي جدا يعني كيف تعرف انه جدا؟ حتى اللي حوالي بتضايقوا منه. نعم. شو السؤال؟ السؤال، انا معي ربو قصبي حاد. ايش؟ معي ربو قصبي حاد. ربو. وبتعالج فيها هسه. نعم. ولما سويت مخطط اثناء النوم بين عندي انه عندي انقطاع اثناء النوم وعندي انقطاع بالتنفس. نعم. واضح. تكرم اخي، بتسمع الاجابه السيد محمد. معنا اتصال اخر من السيد محمد اخر. السلام عليكم. الو، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تفضل. كيفك دكتور؟ الله يسلمك. الله يمسيكم بالخير. صوتك ممتاز، يبدو ما عندك شخير. دكتور معلش بدي اسال الدكتور فراس. تفضل. في عندي ولد اسمه تامر، عمره 5 سنوات. نعم. وعنده لوز، عنده تضخم باللوز. نعم. بالليل بضل اشخاره يعني عالي، وعنده تضخم باللوز. لوزه نعم. يعني شافوا طبيب اخي محمد؟ ابنك شافوا طبيب؟ والله لسه بعده ما شافه طبيب، لكن اكثر الناس عم يشوفوه بيقولوا هذا ابنك لوز عنده تضخم باللوز. سكان وين اخي محمد؟ سكان عجلون حلاوه. والنعم. الله يسعدك يا دكتور. واضح. بدنا يعني الولد متضايق كثير والله، وحاب اني يعني اصل نتيجه، وحاب اني يعني تكرم يحل هالمشكله. الدكتور تكرم يا اخي محمد. معنا بهمش كمان اتصال. معنا اخ احمد. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. اخيرا اخ عبد الكريم، تفضل. ممكن اكلم الدكتور؟ بكل سرور، انت على الهواء حضرتك. الله يسلمك. انا بعاني من ربو قصبي مزمن، وراجعت دكتوري فحولني على الجيوب، وما طلع عندي جيوب، وحولني على عيادة النوم. نعم. وطلع عندي توقف في النفس اثناء النوم. صرف لي جهاز. العمر 29 سنه. 20 29. صرف لي الدكتور جهاز سيباب. لكن شرحت له انه بحاجه لعمليه، فهو ما وضح لي، بيقول لي لا تفكر في الموضوع. ما تشرح له، هو اللي لازم يشرح لك. طيب المهم، تحسنت على السيباب ولا ما تحسنت على الاكسجين؟ انا بتحسن عليه، لكن انا مش متزوج يعني، لقدام هذا مش حل يعني. ما طيب الجهاز يظل عايش مع طول. مزبوط. ان شاء الله بتسمع الاجابه. دكتور نجاوب بشكل عام. حدا يراجعك على العياده اي يوم يراجعك. مستشفى الملك عبد الله يوم الاثنين ان شاء الله. يوم الاثنين عياده الدكتور ان شاء الله بيراجعوك اذا ما اكتفوا بالاجابه. فبدنا نحكي بس ملاحظات. اذا كان في سبب مثل انحراف وتيره ولا اللحميات، ازاله اللحميات وانحراف الوتيره بيساعد مباشره. في رابط قوي جدا بين يعني عمره 37 سنه، انحراف وتيره ولحميات وعنده شخير. اذا تعالج اللحميات وانحراف الوتيره ممكن الاغلب انه راح يتحسن. السيد محمد عنده شخير جدا،
وعنده ربو قصبي، والاخ احمد كمان ربو قصبي وجيوب، وفي عنده بيستخدم وجيوب طلع ما فيه، بس يعني انه بالنهايه في هاي العلاقه اللي بين الالتهابات الجهاز التنفسي العلوي والسفلي. اذا الواحد ما تنفس عن طريق الانف بشكل كويس عاده بصير في حساسيه بالقصبات الهوائيه، لانه الهواء اللي بدخل بكون هواء جاف ومش يعني مش مرطب بشكل كويس اللي يعني لوظيفه الانف. نعم. فهذا الرابط اذا تم علاج مشكله الانف عاده مشكله القصبات الهوائيه بتنحل. كمان. بالنسبه للسباب، السباب مش طب هذا الزلمه بعد مش متزوج، حلوه ليله الدخله يكون جهاز التنفس معه. والله هي صعبه، والله صعب. فلذلك شو ممكن يساعده؟ ممكن نراجعك الدكتور بالعياده. ممكن اخ احمد من حلاوه بتراجعه ضروري للدكتور فراس يوم الاثنين. دكتور الطفل اللي عنده عمره 5 سنوات، لحميات ولوز ولحميات. يعني احنا عاده ما بنلجا للجراحه الا اذا كان في سبب يعني انسداد نوم ونقصان اكسجين، فاحنا عاده نعمل فحص للمريض. اذا كان في يعني انسداد واضح واثر على نمو الطفل ممكن يجرى عمليه او علاج للحساسيه. يعني ان شاء الله نور. انا بصراحه كنت حابب اسالك عن زراعه القوقعه في مستشفى الملك المؤسس، خاصه بعد مبادره سمو ولي العهد السمع بلا حدود. وجامعتكم والقسم عندكم هو من عضو في المبادره باعتبار تجرى العمليات عندكم وبالمدينه الطبيه ومستشفى الامير حمزه. شو حاب تحكي لنا؟ والله هي المبادره سمو ولي العهد يعني كانت مبادره جدا مهمه واثمرت يعني عند الاطفال كثير نتائج ممتازه، واحنا يعني نفخر انه احنا جزء من هذه المبادره، واحنا يعني بنحاول نقدم اللي بنقدر عليه ونتائج. يعني كم حاله صرتوا زارعين وشو تاهيلها المناسب؟ احنا في عندنا كليه العلوم الطبيه التطبيقيه اللي تابعه لجامعه العلوم والتكنولوجيا بتساعدنا في شغله التاهيل، واحنا اجرينا كثير يعني لغايه الان من ضمن المبادره ومن ضمن غير المبادره وصلنا اكثر من 700 حاله قوقعه تم اجراءها بمستشفى الملك عبد الله، وتعتبر من اكبر المراكز اللي موجوده بالمنطقه. طب النتائج يعني احنا بنزرع وبنروح ولا بنزرع وبنأهل وبستفيدوا؟ لانه احيانا الولد مش سامع ولا مره الصوت، كيف بده يتاهل؟ احنا عندنا مشكله بالاردن وبالمنطقه كلها انه الجهاز الفحص الدوري للمرضى للاطفال، الكشف المبكر غير موجود. ان شاء الله المبادره بتعمل عليها والله ان شاء الله، لانه تاخير زراعه القوقعه بياثر كثير على النطق. الاطفال بيسمعوا لكن نطقهم بيكون سليم. فاذا كل ما قللنا العمر وبكرنا باجراء الزراعه راح تكون النتائج ممتازه ان شاء الله. واحنا بنشكر من هذا الموقع يعني المبادرة والقائمين عليها. واضح دكتور. وكمان هم بيشتغلوا على التأهيل، لأنه إذا بتزرع وما بتعلم أنت خسرت. كمان التأهيل أهم من الجراحة. يعني إذا الإنسان حصل على القوقعة وما تعلم هي قلتها واحد. بينما أنه فتعمل المبادرة على أن يصبح التأهيل جزء من الجزء المهم. صح. أخ عبد الكريم أنت تاركنا نحكي مثل على راحتنا. دكتور نصيحة ما دام ما حدا حكي لي ننهي البرنامج، نصيحة. احنا دائما الوقاية خير من العلاج، فدائما الواحد يحاول يعني يعيش يعني حياة صحية عن طريق الأكل، عن طريق الرياضة. شكرا جزيلا دكتور. دكتور فراس قسيم الزعبي، أستاذ مشارك في الأنف والأذن والحنجرة كلية الطب، شكرا لك. العفو. أعزائي إن شاء الله تكون رسالتنا اليوم قد وصلت وبكفي مشاكل، واللي بشوخر يعترف إذا حدا حكى له، لأنه مش مشكلة ولا هي عيب. إلى اللقاء في حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.